أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا وعدا علينا إنا كنا ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون صدق الله